بالنسبة لتمرين اليوم أمامكم، دونك ديرو بوز حاولوا تجاوبوا عليه. الوغ فيه بعض الأشياء اللي في الدرس الأول ودرس أشياء في الدرس الثاني، دونك مهم تنجح التمرين هذا. كاين بعض الأخطاء مطبعية، مثلا هذا المجال ماشي هو هذا، هنا ألفا يقول 0+. دونك لتكون اف دالة المعرفة على ار بمالي، دونك هذا تعبير ديال اف لكل اكس أصغر موان دو، هذا تعبير ديال اف لكل اكس أكبر أو يساوي موان دو. السؤال الأول درس اتصال الدالة اف في النقطة اكس زيرو كيساوي موان دو، دونك هذا سيت اون كيستيون فاسيل أفيغ. نزوها مطرح لكم شي صعوبة، توجدوا بأنها متصلة في النقطة اكس زيرو كتساوي موان دو. فاش تحسبوا لي ليميت سواء أغوش دو موان دو بيان أدروات دو موان دو، توجدوا صفر اللي هي اف دو موان دو. دونك بالنسبة لها كيفاش نبين قابلية الاشتقاق ديال دالة فواحد النقطة، دونك نفس الشيء كيما كنا كنحسبو النهايات بالعدد المشتق، يعني كتحسب. شوف واش درت بتحسب قابلية الاشتقاق لتكون اف دالة معرفة للمجال المفتوح اي وليكن عنصر من اي. نقول ان اف قابلة للاشتقاق في العدد اذا وجد عدد حقيقي ال بحيث ليميت كون اكس تنفق ديال اف دي اكس موا اف دو على اكس موا خاصها تعطيك ال ينتمي الى ال، يعني ما تعطيكش بليس و بيان موان لانفيني. هذه هي قابلية الاشتقاق. وباش تكون الا كانت مثلا هذه اللي اغوش و ادروات ديال العدد خاصها تكون قابلة للاشتقاق على يمين تلك النقطة وعلى يسار تلك النقطة، نقول بأنها قابلة للاشتقاق في تلك النقطة. هذا باختصار. دونك سننجز أمثلة وستتضح لكم الأمور أكثر. ثانيا باش نبين بأنها قابلة للاشتقاق، أدرس قابلة للاشتقاق الدالة اف في النقطة موان دو. شنو كدير؟ كتحسب يعني étudier la dérivabilité de f في لو بوين à gauche de moins 2. شنو كدير؟ كدير ليميت كون x tend vers موان دو موان على يسار موان دو ديال اف دو اكس موان اف ديال موان دو، ستكون حسبتها في اللغة ستعطيك صفر على اكس موان دو، يعني ستعطيك اكس بلس دو. دونك تساوي ليميت كون اكس تون فيغ موان دو اغوش اف دو اكس. دونك تحسبها بهذا التعبير هذا اغوش دو موان دو، يعني ديال اكس زائد 2 ناقص لا راسين دو اكس او كاري زائد 2 اكس الكل على اكس زائد 2. دونك تساوي ليميت كون اكس تون فيغ موان دو اغوش اكس زائد 2 سور اكس زائد 2 ستعطيك واحد. دونك هادي مطرحتناش مشكل، بقالنا هاد التعبير اكس ديال ناقص اكس جذر اكس او كاري زائد 2 اكس على اكس زائد 2. باش يمكن لي نختزل خصني ندخل هذه داخل الجذر. قبل ذلك خصني نشوف الإشارة نتاعها ندخلها دونك تكون موجبة، لذلك يمكنك تقوم بالعمل الآتي. دونك لأن إكس موان دو يعني تعطيك زيرو، غتشوف هاد القيمة واش زيرو بليس ولا زيرو موان، يعني خصو يكون بليس. هذا صفر، هادي دو مثلا، هادي موان دو، موان دو غتكون هنايا. دونك اغوش دو موان دو يعني قبل منها. نتا كتقارن لا ديستونس لان القيمة المطلقة كتقارن القيمة المطلقة ديال هاد العددين، القيمة المطلقة هي ديستونس. دونك شكون اللي كبر؟ واش هاد لا ديستونس لهاد التعبير اللي سالب ولا التعبير الموجب؟ دونك باش تعرف واش زيرو بليس ولا لا. دونك كنلاحظوا ان هادي هي اللي كبر، يعني هاد التعبير غيكون سالب، دونك يعني تعطيك زيرو موان. لذلك انت خصك تكتبها على الشكل الاتي، تكتبها على شكل ناقص. دونك هنا هاد الناقص دونك وترفع لو تو او كاري وتدخلها داخل الجذر. دونك تساوي ليميت كون اكس تون فيغ موان دو اغوش ديال واحد، دونك الموان مع الموان سيعطيك بلس زائد هنا داخل لا راسين. دونك هادي موان زان او كاري ستعطيك واحد، هي واحد يعني تعطيك اكس زائد 2 او كاري.
هذه ستعمل بإكس عامل إكس زائد 2، دونك وتختزل بإكس زائد 2 في البسط المقام، يبقى لديك إكس على إكس زائد 2 يساوي ليميت كون إكس تون فيغ موان 2 أغوش ديال 1. دونك هنا هذه فاش تعوض بموان 2 تعبير سالب، وهذه ستعطيك 0 موان كما شفنا في المثال في هذا المثال. دونك الموان مع الموان تخرج هنا تعطيك واحد عدد موجب على 0 بلس، يعني ستعطيك بلس لانفيني. دونك هاد النهاية كتساوي بلس لانفيني. أعيد، هنا فاش تعوض تعطيك موان 2 تعبير سالب، وهنا تعطيك 0 موان، يعني موان 2 على 0 موان هي بلس لانفيني. أو إلا كان عندك عدد موجب على 0 بلس لانفيني، ولكن إلا كان عدد سالب على 0 موان تعطيك بلس لانفيني. دونك ومنه f n'est pas dérivable. ما عطاتناش L différent de L ينتمي إلى R، دونك عطاتنا بلس لانفيني. دونك f n'est pas dérivable à gauche de moins 2. بالنسبة ل question 2 أو 3، montrer que limite quand x tend vers moins 2 plus à droite de moins 2 ديال f de x على x زائد 2 كتساوي لنا التعبير. alors لدينا كتساوي ليميت ديال الفا كون الفا طون فيغ 0 بلس ديال الفا على طونجون كاري دو الفا. دونك هنا قارن فقط بين هاد التعبيرين، هنا عندك اف دو اكس، هنا الفا، هنا اكس زائد 2 هي طونجون دو الفا. دونك هنا يبان لك لو شونجمون دو فاريابل كو تو فا فيغ. مي ما عطاوكش هادي انت يمكن لك تقوم بها، لان هذا هو الامر خصك دير. الوغ هنا اون بوز 3 on pose f de x كتساوي الفا. f de x دونك à droite de moins 2 غتخدم بهذا التعبير هذا. دونك on pose f de x يعني arc tangent ديال لا راسين دو x زائد 2 كتساوي الفا. دونك ceci implique que لا راسين ديال اكس خصك تشوف اكس شنو كيساوي، لذلك تدخل بالطونجون على كلا التعبيرين. دونك ارك طونجون ديال اي تعبير محصور بين موان بي سور دو بي سور دو يمكن تدخل. دونك يعني لا راسين دو اكس زائد 2 كيساوي لنا طونجون دو الفا، سيتادير اكس زائد 2 كتساوي لنا طونجون كاري دو الفا، سيتادير اكس كيساوي لنا طونجون كاري دو الفا موان 2. حنا وجدنا اكس ماذا يساوي. الان باقي نشوفو كون اكس طون فيغ موان 2 ادغوات، تعوض هنا في الاول باش تشوف الفا الى ماذا يؤول. الوغ تعوض هنا بموان 2 ادغوات، دائما خدم هذا المستقيم، ونورمالمون في الجذر تلقى 0 بلس داخل الجذر في التعبير اللي كيكون عاطينك. دونك انت عوض في هذا المستقيم 0، هنا عندك 2، هنا عندك موان 2 ولكن ادغوات دو موان 2. ادغوات يعني هنا قارن القيمة المسافة لا فالور ابسولي تاعهم، يعني هذا التعبير هذا اللي موجب كبر من هذا، دونك بالتالي هذه ستعطيك 0 بلس. دونك الفا va tendre vers 0 بلس، دونك الفا tend vers 0 بلس. ومنه فالنهاية نتاعنا تصبح بالتالي فالليميت كون x tend vers moins 2 à droite ديال f de x على x زائد 2 كيساوي ليميت كون الفا tend vers 0 بلس ديال الفا f de x هي الفا، وضحناها هي الفا، على x وجدناه هو الطونجون كاري دو الفا موان 2،
يعني إكس زائد 2 ستختزل 2 مع 2 تختزل بهما، يبقى لديك فقط طونجون كاري دو ألفا، ومن هو المطلوب. Donc 4. On déduire que f n'est pas dérivable à droite de moins 2. استنتج أن f غير قابلة على الاشتقاق على يمين. رجعوا للتعبير اللي عطاونا، هما عطاونا ليميت كون x tend vers moins 2 plus à droite de moins 2 ديال f de x على x زائد 2. دونك هادي راه كتساوي ليميت كون x tend vers moins 2 à droite دونك ديال f de x moins f ديال moins 2، لأن f ديال moins 2 هذه باش تجاوب على السؤال الأول ستجد أنها تساوي صفر على x moins 2. يعني هذه هي قبل فاش كنبين أن f ديريفابل في شي عدد. دونك هذه شنو عطاتنا؟ دونك هذه هي هذه. دونك حسب السؤال السابق فهذه كتساوي لنا ليميت كون ألفا طون فيغ زيرو بلس دونك ديال ألفا على طونجون كاري دو ألفا. نشوف واش غتعطينا هذه نهاية منتهية ال ينتمي إلى R، أو تعطينا بليس بيان موان لانفيني. اللي عطاتنا ال ينتمي إليه فهي قابلة للاشتقاق على يمين موان 2. دونك كتساوي ليميت كون ألفا طون فيغ زيرو بلس دونك باش يمكن لي نحسب بنهاية الاعتيادية اللي كتعرفو. دونك كنعرف طونجون ديال ألفا على ألفا لما ألفا يؤول زيرو أو لا. دونك خصها تكون عندك هنا عندهم نفس الأس، لذلك خصني نضرب في ألفا هنايا. دونك هذه تصبح وندخلهم داخل الأس طونجون دو ألفا وهذيك طونجون كاري دو ألفا. دونك ضربت في ألفا خصني نقسم على ألفا، واحد على ألفا. دونك هاد النهاية الآن يمكن لي نضعهم بجوج داخل أو كاري. دونك هادي كتساوي هادي تعطيك واحد وكاري كيبقى واحد، وهادي واحد على ألفا وألفا يؤول زيرو بليس دونك ستعطيك بليس لانفيني. نفس الشيء هنا. دونك اف ني با ديريفابل. عطاتناش ديفيرون دو ال اللي كينتمي ل ال، دونك عطاتنا لم تعطينا نهاية منتهية. اف ني با ديريفابل à droite de moins 2. Donc f n'est pas dérivable fait le point moins 2. 5. Donner le tableau de variation de f. ذلك on doit calculer la dérivée de f. Alors يعني نحسب المشتقة على يمين وعلى يسار. هذا moins 2. Alors pour x صغر moins 2 قلنا f de x نحسب مشتقة التعبير قلنا f prime de x يساوي مشتقة x ستعطيك واحد، مشتقة هذا الجذر ديال x وكاري زائد 2 x ستعطيك موان 2 x زائد 2 على 2 في لاراسين دو x وكاري زائد 2. هاد الاثنان أعمل بها يعني 2 عامل x زائد 1 أختزل بها. دونك عندي x أصغر من موان 2، يعني هاد التعبير اللي عندي هنايا سالب مضروبة في الموان دونك موجب زائد واحد التعبير موجب. دونك هنا لا حاجة لتوحيد المقام، باين واحد موجب. هاد التعبير موجب لأن هاد التعبير اللي عندي هنايا x زائد واحد لكل x من هذا أصغر من موان 2 فهو موجب. سالب عفوا سالب سيعطيك موجب. دونك هاد التعبير فهو أكبر قطعة من الصفر. دونك f كتوحد المقام ولا كتعمل إلا كان ميمكنكش تنتج مباشرة. الآن هنا يمكن أن عندي هذا موجب، عدد موجب زائد عدد موجب دونك راه سيعطيك نومبر بوزيتيف. دونك اف اي ستريكتومون كرواسونت مشتقة موجبة. دونك اف غتكون تزايدية موجبة قطعا. دونك ستريكتومون كرواسونت سيغ هاد لانترفال موان لانفيني موان 2. بالنسبة ل x pour x
دونك اكس ناخده ستريكتومون سوبيريور ا موان دو. دونك علاش؟ باش المشتقة ما يكونش فيها تعبير مقام منعدم، لان دونك عندنا ارك طونجون، بالتالي اف بريم دو اكس. دونك اذكر بارك طونجون، مشتقة ديال ارك طونجون دو يو، لو تو بريم يو دي اكس. دونك تشتق يو هي يو بريم على واحد زائد يو او كاري. دونك هنا نفس الشيء، نشتق هذا التعبير ديال لاراسين ديال اكس زائد 2 سيعطيني واحد على 2 في لاراسين دو اكس زائد 2 الكل على واحد زائد هاد التعبير ديال لاراسين ديال اكس زائد 2 لرفعته او كاري سيعطيني اكس زائد 2. اكس زائد 2 زائد واحد دونك ستعطيك اكس زائد 3 اللي كتساوي واحد على 2 مضروبة في لاراسين دو اكس زائد 2 نزل بها الأسفل مضروبة في اكس زائد 3. نشوف عفوا. دونك هذا التعبير اكس زائد 3 فهو مو دونك اكس كبر موان دو، اكس كبر من موان دو، يعني هذا التعبير موجب، هذه التعابير كلها موجبة. بالتالي هذه أكبر قطعة من الصفر. دونك اف اي ستريكتومون كرواسونت sur هاد l'intervalle donc moins 2 plus l'infini. هاد التعبير اللي داخل هاد التعبير موجب، هاد التعبير موجب، دونك عطانا تعبير موجب مش منو اف فهي ستريكتومون كرواسونت سور هاد الانترفال هذا. دونك دو اف ستريكتومون سور دونك ومنه فاف دالة تزايدية على ار. دونك بالتالي فالطابلو دو فارياسيون سورا كوم سوي. جدول التغيرات سيكون على الشكل الآتي: اف بريم دو اكس بالنسبة لموان دو اف كتنعدم في موان دو. بالنسبة لحسبت النهاية في موان لانفيني، موان لانفيني ستحسب هاد التعبير هذا اللي عندك اكس اصغر من موان دو، دونك سيعطيك هاد تعطيك موان لانفيني، هاد التعبير موان لانفيني. دونك شكل محدد موان لانفيني زائد موان لانفيني تعطيك موان لانفيني. دونك النهاية عند موان لانفيني ستعطيك موان لانفيني. النهاية عند بليس لانفيني تحسب هاد التعبير هذا ديال اف. دونك هاد التعبير اللي داخل الارك طونجون يؤول بليس لانفيني ديال الارك طونجون. دونك كون غران اكس تون فيغ بليس لانفيني هادي ستعطيك بي سور دو، دونك تعطينا بي سور دو. ومنه دونك والمشتقة رأينا فهي موجبة، دونك دالة تزايدية قطعا على ار. بالنسبة ل f ني با ديريفابل في هاد النقطة موان دو. هنا عطاتنا بليس لانفيني وهنا عطاتنا بليس لانفيني غير قابل للاشتقاق في هاد النقطة موان دو. الوغ ثانيا كبيرة لتكن جي قصور الدالة اف على المجال موان دو. دونك هاد المجال خطأ على المجال اي اللي هو موان لانفيني موان دو، بين ان جي تقابل من اي نحو مجال جي يتم تحديده. دونك احنا رأينا هذه الأمور. لدينا جي كونتيني باش تكون تقابل تكون متصلة وتكون راتبة قطعا، يعني doit continuer strictement monotone c'est-à-dire soit strictement croissante ou bien soit strictement décroissante sur cet intervalle là. J continue sur l'intervalle moins l'infini moins 2 comme somme est composée de fonctions continues sur cet intervalle là. عندنا G deuxième condition G est strictement croissante sur cet intervalle là. Donc وبالتالي فالجي
est une bijection فهي تقابل une bijection de moins l'infini ديال de i يعني de moins l'infini moins 2 vers ولا dans g اللي كيساوي لنا f ديال هاد الانترفال هذا moins l'infini moins 2. بما انها تزايدية نحتفظ بنفس الترتيب. حساب النهاية كما قلنا عند moins l'infini عطاتنا moins l'infini و دونك ليميت عند أغوش ديال موان دو دونك ستعطيك الصفر إلا جبت السؤال الأول موان دو. هذا هو الجي. دونك الآن سنحسب المشتق لا réciproque de G. حدد التعبير déterminer l'expression de G moins 1. دونك عندك G moins 1 إلا كانت جي تقابل دونك حتى جي موان 1 كذلك تقابل من موان لانفيني 0 vers موان لانفيني موان 2. بالتالي فمهما يكون إكس كينتمي لهاد الانترفال اللي هو موان لانفيني 0 ومهما يكون إكغيك كينتمي لهاد الانترفال موان لانفيني موان 2 on aurait alors g moins 1 de x تساوي إكغيك. إذا هذا يكافئ أن تدخل عليهم بالجي على كلا الطرفين دونك جي دو إكغيك تساوي إكس. إذا هذا يكافئ أن جي دو إكغيك ستعطيك إكغيك نعم إكغيك زائد 2 ناقص لا راسين دو إكغيك أو كاري زائد 2 إكغيك تساوي إكس. إذا هذا يكافئ. إذا فكرت أنك تحصل على متطابقة هامة ستجد أن في هذوك المتطابقة يكون عندك أ فيه إكغيك و بي فيه إكغيك دونك ما غتساعدكش. لذلك ولا رفعتها أو كاري غيكون عندك إكس هاد إكس مثلا زائد ناقصة واحد التعبير دونك غيكون عندك سالب ما يمكنش تدخل عليه بلا راسين. لذلك شنو غادي دير تحاول تعزل هاد لا راسين يبقى وحدو باش تدخل عليه بأو كاري والتعبير الأخرى ترجعها للطرف الآخر. دونك ناقص يعني ناقص لا راسين دو إكغيك أو كاري زائد 2 إكغيك تساوي دونك إكس زائد ناقص إكغيك موان 2. إذن هذا يكافئ أن نضرب موان زان دونك باش نتخلص بهذاك لو سين موان إكغيك أو كاري زائد 2 إكغيك تساوي إكغيك زائد 2 موان إكس. الآن أرفع طرفان أو كاري. إلا رفعتهم أو كاري دونك يصبح هذاك بأن إكغيك أو كاري زائد 2 إكغيك تساوي إكغيك هذه إكغيك أو كاري زائد دونك يعني الرفع هذا كذلك أو كاري وهذا رفعه أو كاري. تعطيني إكغيك هذه اعتبرتها هي أ وهذه بي هذه كاملة إكغيك ناقص إكس اعتبرتها هي بي يعني تعطيني إكغيك أو كاري زائد 2 في 2 في 2 في إكغيك 2 ناقص إكس زائد 2 ناقص إكس لو تو أو كاري. يعني أختزل بهذا إكغيك أو كاري من هنا ومن هنا يبقى لدي فقط 2 إكغيك من هذا الطرف هنا 2 إكغيك عامل 2 ناقص إكس زائد 2 ناقص إكس. إذن هذا يكافئ أن قلنا في هذا الطرف يبقى لدي 2 إكغيك تساوي دونك قلنا شنو يبقى في الطرف الآخر. الطرف الآخر فيه 2 إكغيك دونك فيه كذلك 2 إكغيك عامل 2 ناقص إكس زائد 2 ناقص إكس أو كاري. إذن هذا يكافئ أن أعمل باثنان إكغيك عامل لي واحد. هذه إلا رجعتها لهنايا هذه إلا نقلتها لهاد الطرف غتعكس لها الإشارة ديالها دونك تصبح زائد إكس موان 2 تساوي هذا 2 ناقص إكس أو كاري يمكن هي إكس ناقص 2 أو كاري نفس الشيء
يعني واحد ناقص دونك موان دو، دونك سيعطيك اكس موان زان، دونك ستعطيك اكس موان زان. إذا هذا يكافئ أن إكس تساوي إكس ناقص اثنان لو تو أو كاري على اثنان في إكس ناقص واحد. دونك ومنه هذا هو التعبير، وبالفعل ستجد هذا التعبير، هذا عندك هذا التعبير كامل، هذا موجب. وإكس ناقص واحد فهو سالب لكل إكس اختاريناه من المجال موان لانفيني، موان لانفيني زيرو، دونك سالب. يعني بالفعل إكس فهو ينتمي الموان لانفيني موان دو. ومنه فمهما يكون إكس كينتمي لهذا الانترفال موان لانفيني زيرو، فإن جي موان زان دو إكس تساوي إكس ناقص اثنان لو تو أو كاري سور اثنان مضروبة في إكس ناقص واحد. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.